أهلا بكم في فيديو جديد من فيديوهات حلقات التأسيس ومع قناتكم إنجليزي كل المراحل. إن شاء الله حلقتنا النهاردة على نطق الحروف المركبة. إحنا اتفقنا وعرفنا إن الحروف المركبة في اللغة الإنجليزية دي يعني صوت حرفين اتكتبوا جنب بعض، حرفين اتكتبوا جنب بعض وادوني صوت تاني خالص غير صوت الحرفين. تمام؟ ليه؟ علشان حروف اللغة الإنجليزية مش مكفية قوي حروف العربي، يعني الحروف العربية أكتر، وكمان عشان يخلوا الحروف الإنجليزية يعني مليانة، يعني غنية أكتر، مليانة كلمات أكتر، مليانة أصوات أكتر، عشان في حروف عربي مش موجودة في الإنجليش ليترز، مش بنلاقيها في الحروف الإنجليزية. فكنا هنعمل إيه؟ فلازم كانوا يعملوا حرفين جنب بعض يدوني صوت الحرف الناقص اللي مش موجود، واللي موجود قصاده حرف في اللغة العربية. طيب زي مثلا ايه؟ هي حلقتنا النهاردة الفرق بين ال SH وال CH. ال SH وال CH، ال H مشترك ما بينهم، بس لما بيجي قبله ال S بيتنطق ايه، وما بيجي قبله ال C بيتنطق ايه. يلا نشوف ال SH الأول. ال SH بيتنطق صوت ش ش. تمام؟ حرف الشين، مفيش حرف الشين في اللغة الإنجليزية. يعني مثلا اسمي شيرين، شيرين بادئ بحرف الشين، ما كنتش هعرف اكتبه بالإنجليزي، فلازم كانوا يعملوا أي حرف مش موجود في اللغة الإنجليزية من الحروف العربي كانوا يعملوا له حل. فعلشان كده عملوا ال SH وادتني حرف الشين شيرين، محل شب شب، سمك فش فش. طيب السي اتش بقى ايه؟ بتتنطق ايه؟ بتتنطق صوت تاني خالص اسمه تش تش. عارفين احنا بنقوله للولاد الصغيرين زي ماما لما بتعمل بطاطس، لما بتحط بطاطس في الزيت، لما الزيت بيسخن بنحط فيه البطاطس بتعمل صوت ايه؟ تش. هو ده صوت السي اتش. الاكزامبلز، الكلمات اللي عندنا: كرسي chair chair، مدرس teacher teacher، شاطئ beach beach. ده حرفين السي اتش. عرفنا الفرق بين السي اتش والاس اتش. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة علشان الفيديوهات دي توصل لأكبر عدد ويستفيد منها ناس كتير قوي.